السلام عليكم البنات، وحتى انا ما نخرجش من الجماعه. مهم كيكة احمد ها المقادير ديالها وجدناها. غادا ندير الكيكه، ما غاداش نشريها. كيكة احمد او كيكة الهبة، ولا داعي لذكر بقية التفاصيل. المهم كاين تضارب في اللهجات. صافي انا هنا غادا ندير الكيكه. راه اي واحد يعرف يدير الكيكه. كاين اللي كيفضل الكيكه فيها الكاكاو، وكاين اللي كيفضلها بال vanille، مذاق ال vanille ولا مذاق الحامض ولا مذاق البرتقال. المهم كله كيفاش كيفضل الكيكه يديرها. وهي الصراحة احسن انك ديريها من انك تشريها جاهزة، حيت هاد الكيكه هادي كتكون زايدة شوية في الحلاوة، وباش تفاداي شوية هذيك الحلاوة كتحاولي ديري الكيكه ناقصاها سكر باش يلاه يجيك واحد التوازن في الكيكه ديالك. مهم كيكة كيحماقوا عليها الصغار والكبار، الصراحة رائعة بما للكلمة من معنى. رائعة رائعة الصراحة، كتجي زوينة، وهذوك الاضافات هما كيجيو زوينين. واخا واحد الملاحظة، هذوك بالنسبة لهذاك ال corn flakes ما كيبقاش مشاد هذيك القرمشه ديالو. صافي وهنايا كنطلع الكريمة. الكريمة انا هنايا غادا ندير ليها، غادا ندير الكريمة السائلة، وغادا ندير شوية ديال الجبن، وغادا ندير جوج معالق ولا معلقه ونص ديال نسلي كراميل. ما درتش نسلي عادي، درت انا هنا كراميل. صافي وغادا نضيفو عفوا غادا نضيف واحد هذا دانون دانيت، دانون دانيت حنا المغاربة كلشي كنسميوه دانون. المهم غندير دانيت ديال الكراميل، flan ديال الكراميل. ما ديوش عليا راني صايمه. وهاد الفريخات هادو ما تيخليونيش نهضر والو. صافي البنات ها هي الكريمة طلعات، كتكون شوية خفيفة. هنا الكيكه من بعد ما طابت غادا نسقيها مزيان. ضروري هاد المعلومة هادي، ضروري تسقيوها مزيان مزيان. كل ما شربت لكم هذاك الحليب بالشوكولاط كيكون احسن. صافي هذا غير حليب، ودرت ليه جوج معالق ديال الكاكاو الحلو. كنوزع الكريمة بهذا الشكل هذا. وضروري كيف ما العادة تعليق صوتي ديال الفريخات.